اليوم هو ال gender reveal، فأنا بقول صبي. شو انتم بتقولوا؟ لحسين وكارمن. بدنا نشوف الله شو رزقنا، boy او girl. بدي يوزع لكل حدا بيعرف 1000 دولار. واحد الله. ما بده، ما بدي، لا ما في. بنوت ما بعرف ليه احساس بقول اللي قلتها الك والله العظيم. احساس احساس احساس. كنزة ال zero team وينها؟ اهم شيء. هي معي، يلا علوشي. Boy girl؟ Boy girl. انا عم بقول شغله، تفاجأت انه ما حدا قال وين. فنحن المفروض انه نخمن اكثر. Boy girl. طب لحظة بدي اسال حسين. حسين شو؟ انت شو بتقول؟ Zero صغير. ايه؟ طب ليه لابس زهر؟ ليه بدك تفشلنا؟ عم هو. Okay. كارمن. صبي صبي. صبي صبي. يا ريت هيك شي زقفة حلوة لكارمن وحسين، ولعها شوي. Get ready for the countdown. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. يا حبيب بيك يا قلب امك يا علي يا علي، يا رب العالي تحرس لي عليك كمل لي علي. يا حبيب بيك يا قلب امك يا علي يا علي يا علي يا علي، يا رب العالي تحرس لي عليك كمل لي علي. صوتك حد مني زلمه هز العالم بكلمه وحدي وشوف حالي مني بيك منك تبني كلها تحترمك تفتخر باسمك. ما حدا قدك عازم جدك انا سميتك، وبحنية ومربى بيي انا ربيتك. Zero team وينه؟ انا سميتك شاب مرتب متعلم صاحب رأي ومتكلم، لما على شخص تسلم يحس المرحبا سعر غلي. بعد عيوني ويا علي انا لك وانت الي، وما حد يبعدني عنك. انا لك وانت علي. والله في اسرع من جوا. والحمد لله طلع صبي، ما كنت بدي صبي. هلا كله من الله بشي حلو يعني، بس انه صبي كثير حلو. كان بدي صبي واضح يعني، كان بدي صبي. ف ترو réaction لإلي، ما تتمسخروا عليها.